السلام عليكم الاخوان. المهم راني غبرت عليكم بزاف، غبرت عليكم بزاف، سمحوا لي، العمل وصافي. المهم هذا انستغرام هو ديالي، اللي خاصها شي حاجة مرحبا، في العصافير ولا في الرياضه. اخوكم راه sportif، ان شاء الله غنولي نبوستي معكم فيديوهات ديال الرياضة ان شاء الله. هذه كوبرا اللهم بارك ديال spangle هي اللي غتشوفوها معنا ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. نتيوا rainbow وتكير spangle. وتحياتي الاخوان. واش الاخوان ça va بخير؟ اليوم ان شاء الله فيديو جديد غنديرو على البيض، واش مخصب ولا غير مخصب. كما كتشوفوا هاد البيضة هادي اللهم بارك مخصبه، يعني راه ساهله، طريقه سهله. كتجيب هاتف، كتشعل الفلاش وكتطفي الضوء، صافي، وديك الساعة كيبان لك سبحان الله كلشي. بحال هاد البيضة هادي الاخوان راه خاويه، يعني ما فيها حتى شي حاجه. نديرو البيضة الثالثة او الرابعه. هادي الاخوان راه ملقحه، يعني كما كتشوفوا سبحان الله قدرة الله سبحانه وتعالى، راه الجنين كيفاش كيتحرك في البيضة. شو سبحان الله، راه البيضة كيبان لك يعني فيها العروقة، يعني راه مخصبة. هاد البيض هذا ديال ال budgie، النوع من spangle rainbow، نتوا rainbow ودكير spangle اللهم بارك. ها هما الاخوان كما كتشوفوا هاد البيضة الاخرى راه الجنين اللهم بارك، شو سبحان الله كيفاش كيتحرك، يعني البيضة مخصبة. يعني قليل ال budgie كامل بصفة عامة، قليل شي، يعني قليل شي واحد اللي عنده شي كوبلا يعني ما تتبيضش ولا شي حاجة، يعني هو كله، يعني كله كيبيض ال budgie كامل، قليل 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 شي حاجة الا كانت خاوية. كما كتشوفوا الاخوان هاد البيضة هادي راه ما فيها حتى شي حاجة، ما فيها والو، خاوية اللهم بارك. هاد الشيء كامل البيض ديالها اللهم بارك. تشوفوا هادي اللهم بارك مخصبة، راه القلب كيضرب، القلب ديما كيكون نيت الاخوان الوسط، والجنين كيبقى يدور في البيضة سبحان الله قدرة الله سبحانه وتعالى. والاخوان غنوريكم دابا ان شاء الله في الفيديو نيت هاد الوليدات هادو راه فقصوا وهما غاديين في الطريق ان شاء الله. بقاو مع الفيديو الاخوان. شو سبحان الله بحال هاد البيضة هادي ها هي مخصبة الحمد لله راه مخصبة، يعني خرجوا لي شي جوج بيضات ولا ما شي جوج بيضات اللي خرجوا ما فيهم حتى شي حاجة، يعني خاوي. والكوبلا سبحان الله الا كان البيض خاوي ما تتخليهاش عندها في الصندوقة، كتحيدها. اي يا سيدي كما سمعتي، كتحيدها، كطيرها، ما تبقاش في العش ديالها، كتخليها البيض المخصب، يعني من اللون ديالو راه غادي يعطيك، غتشوفو نتا الا كنتي حريفي او ماشي حريفي غادي تشوف البيض واش كاين ولا ما كاينش. ها انتم اخوان، واحد جوج ثلاثة، ها هما الزغاليل خرجوا تبارك الله ما شاء الله. هادو هما الزغاليل الاخوان ديال spangle اللهم بارك. ضروري الاخوان كنطلع عليهم كنشوف واش يعني واش والديهم واش كيوكلوهم ولا ما تيوكلوهمش. هذا اللهم بارك طلع عليه ريش ابيض اللهم بارك اللهم بارك وزد في ذلك الاخوان. لا شفتوا شي حاجة قولوا ما شاء الله، راه الحيوانات كيشد فيهم العين بصفة عامة الحيوانات الاخوان. شو سبحان الله اشي مخشي في شي سبحان الله العظيم. يعني هادو الا باغي دريسيهم الاخوان راه دريسيهم، انا دابا ما عنديش الوقت. ها هما اللهم بارك والديهم راه موكلينهم، والديهم الاخوان راه موكلينهم، يعني متهلين فيهم. شوف تبارك الله هذا راه زعيم، هذا والله يتزعيم بالله، هنا ما تيخافش. يعني هذا اللي واحد شوية تبدا مع ال dressage، تقدى ليه الماكلة ديالو وعلى بركة الله. هما الاخوان الزغاليل، يعني في هاد l'âge هذا ممكن دير لهم داك البيكان، الا الصغير الاخر جوج دوك الصغار تخليهم باقي شوية. وبالنسبة للاخوان راه ما فيها باس، راه الا كبروا شوية الوليدات يعني البيض، يعني انا يعني ديما كنعطيهم نيت، يعني نيت البيض ماشي الزوان ولا الزوانيت ولا، يعني ما غاديش يتوفر، فهمتي؟ ما غاديش يعطيهم واحد البروتينات واحد الكالسيوم يعني في الجسم ديالهم. يعني ضروري ما فيها باس واحد جوج بيضات ولا ثلاثة البيضات، كدير لهم نفس الطريقة هادي، كتحكهم ما دير فيهم لا فهمتي يعني لا produit اخر لا والو. يعني الزغاليل يعني باقيين صغار، عطيهم هاد البيض هذا والزوان والماء وشوية ال pâtée، يعني باش العصافير تا هما تهلا فيهم. راه البيض راه فهمتي راه ما فيها باس جوج بيضات تنقيهم ليهم وبقشورهم، لا بقشورهم الاخوان لا، حيت الزغاليل باقيين صغار. نفس الطريقة ديال الاخوان، وكتقدمهم للطويرات كيفرحوا، يعني. راه شي حاجة اخويا الاكلة ديالهم، خصوصا خلطتي مع شوية ال pâté راه يا سلام. يعني انا بالليل يعني ما كاينش كيفاش نمشي نشري لهم ال pâté، عطيناهم البيض وبالصحه والراحة الاخوان. الطريقة سهلة مالا الاخوان، بقاو مع الفيديو. على 20 كنت نقطع الفيديو الساعة، قلت نوريكم يعني الطويرات نيت اللي عندنا. هادي كوبلا اللهم بارك ديال الفيشر، اللهم بارك في صحة جيدة، la bague ديال 2022. هي غتبان لكم هادي 2021، 2021 تكيره. بالنسبة لاخونا الكوبل هادي كان déjà حطات ليا البيض رماد اللهم بارك، حطات ليا 5، يعني اول خدمة ليها حطات ليا 5 البيضات. عاد عاوتاني خدينا اللهم بارك واحد الشنيبرات ديال personata من مراكش، هادو راه جاو مراكشين معلم، خديناهم من عند واحد الصديق صيفطهم لينا من مراكش لكازا. تلقينا اليوم في ال car وجاتنا السلعة اللهم بارك. هادو شنيبرات ديك الساعة جبتهم عندهم 6 شهور، دابا عندهم 7 شهور. هانتوما الاخوان اللهم بارك واحد النتيوه ديال لاتينو اللهم بارك، عين حمراء، شي حاجة اللهم بارك زوينة. راه كما كنقولوا المليح باين، المليحه الاخوان باين. هذه نتيوه الاخوان اللهم بارك وزيد في ذلك. واللي عنده شي طويرات يتهلا فيهم، وديما الاخوان تبارك الله ما شاء الله ديما. هذا ديال درت لهم داك القطران على حساب الفاتش. تيوا تبارك الله غزاله، ندبر لها ان شاء الله على شي ذكية ان شاء الله. هو الفيشر سبحان الله ماشي فحال الروز، الروز هو ذكي، ولكن انا ازعلي الروز صراحة، ازعلي الروز يكون لاتينو زوين، الروز هو زوين، وكامل الطويرات كلهم زوين. دابا كل واحد وشنو الزعلي. هادي كوبل ديال سبانكل نيت الاخوان، هذا هو الذكير، هذا هو الذكير. والاخر اللي في القفص اللهم بارك، راه قفص تبارك الله راه كبير ديال فهمتي، يعني ديال مترو، يعني باش يتيسعوا، ماشي قفص صغير. القطران الاخوان ضروري درناهم لتحت، هلكنا اخويا داك الفاتش راه مشكلة. حنا غنشوفو دابا هاد الكوبلا تبارك الله ديال spangle ديال face bleu. هذا الذكير الاخوان راه باين في الوجه ديالو، كيبان يعني بيض، فاش كيبان وجهه بيض كيكون ذكير. شوف تبارك الله اللهم بارك. ندقو على نتيوا باش ما نخليوهاش، ديما الاخوان دق، ديما دق، ماشي تجي وتحل. نتوما اللهم بارك وزيد في ذلك. هذا كامل قطران. يا الاخوان تيوا قول الاخوان تبارك الله ما شاء الله. اللي خاصها الاخوان شي حاجة مرحبا، اللي خاصها شي حاجة مرحبا، غنحط لكم انستغرام، ولا خاصها شي حاجة يصيفطها ليا في الخاص، كما تكون نوعها نحضروها، كما تكون نوعها. وتحياتي لكم الاخوان.